السلام عليكم. قال الله تعالى في وصف أهمية الثبات حتى الممات: وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بيقولوا عاشر من تعاشر فلا بد من الفراق. بس يا ترى بعد الفراق ده انت محضر ايه؟ وايه هي الكلمة اللي لسانك هيغدر بيك وينطقها غصب عنك لحظة الوفاة؟ مكملين رحلتنا في بداية النهاية. لايك وشير عشان الثواب يوصل للكل في الشهر الكريم، وصلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وقفنا المرة اللي فاتت عند سؤالنا: هل هو فعلا ارتاح؟ وهل الحياة فعلا بعد موت حبيبهم ملهاش طعم؟ ولا كلها كام يوم والكل ينسى ويرجع لحياته الطبيعية ويشوف مشاغله وحياته والكل يقول الحي أبقى من الميت؟ أنا مش محتاجة أوصف لكم الواقع ده، لأن كل واحد فينا أكيد مات له قريب أو حبيب وجرب ألم الفراق وألم الحزن، وكذلك جرب نسيان الحبيب ده. طيب إزاي كلنا كملنا حياتنا بعد كده؟ لأن دي سنة الله في الكون. لكن اللي لسه ما جربناهوش هو وجودنا مكان المريض اللي شافه عاين اللي محدش شافه، وهيبدأ في رحلة محدش غيره هيسافر فيها. خلونا نشوف هل فعلا لما المريض مات كده ارتاح، ولا مستنيه مشوار طويل فيه السعادة أو فيه الشقاء. احنا هنسيب الأهل والأصحاب يجهزوا جسد الميت ويغسلوه ويكفنوه، وهنرجع بالأحداث كده لورا ونشوف صاحبنا المريض شاف ايه قبل ما روحه تخرج من جسده وتنطلق في رحلتها إلى عالم البرزخ. كل واحد فينا هو اللي بيحدد هيشوف ايه عند موته، وده على حسب هو عاش حياته ازاي. انت عايش حياتك لحد دلوقتي على ايه؟ هل انت عايش حياتك في طاعة الله؟ هل بتتبع أوامر ربنا وبتبتعد عن اللي نهى عنه؟ هل انت بتعبد ربنا حق عبادته؟ لو انت كده فعلا يبقى انت مؤمن، وربنا هيرزقك حسن الخاتمة ويوفقك لنطق لا إله إلا الله قبل موتك. لكن لو كنت والعياذ بالله عبد كافر أو فاجر أو إنسان عاش معظم عمره في المعاصي ولا تبالي بحلال أو حرام لحد ما سيئاتك بقت أكتر من حسناتك، فهتكون خاتمتك خاتمة سيئة جدا، وهتنطق عند موتك بأكتر حاجة قلبك كان متعلق بيها طول عمرك. لو كنت متعلق بالأغاني وبتحبها وعلى طول بتسمعها، هتلاقي نفسك بتغني عند الموت. لو كنت متعلق بواحدة وبتحبها، هتلاقيك بتنطق اسمها عند موتك. لو متعلق بالمال وبتحبه وما كانش شاغل حياتك غير جمع المال، هتلاقي نفسك بتتكلم عنه عند موتك، وهكذا. السؤال بقى، انت عايش على ايه؟ خليكم فاكرين اللي بيعيش على شيء هيموت عليه. عشان كده أنا سكت مكان آخر كلمات قالها المريض قبل ما تخرج روحه، لأن كل واحد بيختلف عن التاني في آخر حاجة هيقولها قبل خروج روحه. فكل واحد فينا هيحط نفسه مكان المريض اللي على فراش الموت ده، وهنعيش حالة المؤمن واللي هيشوفه، وهنعيش حالة الكافر واللي هيشوفه. وكل واحد في النهاية يختار لنفسه هو عايز يتختم له بإيه، وعايز يكون إيه آخر كلامه من الدنيا. هل عايز يبقى من الفريق اللي هيدخل الجنة، ولا الفريق اللي في السعير والعياذ بالله؟ دلوقتي جه وقت الفصل. يا ترى لو انت المؤمن، مين اللي هيزورك في غرفتك قبل ما تموت بدقايق؟ وايه الهدية اللي جايبينها معاهم؟ ده موضوع حلقتنا بكرة ان شاء الله. فخر الحكاية، من الحكاية نتعلم وبالإيمان نعيش. قال الله تعالى في سورة إبراهيم: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين.
ويفعل الله ما يشاء.